بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الطلبة، وياكم سامر السعيدي، كلية الهندسة جامعة وارث الأنبياء. اليوم راح نتكلم عن طريقتين، هذه الطريقتين تستخدم في إيجاد المعادلات الخطية، وأيضا تستخدم في حل اللابلاس equation. اليوم راح يكون حول حل معادلات الخطية، يعني بالسؤال راح تعطى معادلات خطية، غالبا ما تعطى معادلات خطية. المطلوب من عندنا هو استخدام أحد من الطريقتين أو كلتيهما لإيجاد المتغيرات الموجودة في المعادلة الخطية، يعني x, y, z إلى آخره، أو دورات x1 x2 x3 x4 إلى آخره. حبيت أنه أقدم المعادلتين في درس واحد لوجود تشابه كثير بين الجيس سيدل ميثود والجاكوبس ميثود مع اختلاف طريق، فحبيت أنه أبين هذا التشابه وأحدد الاختلاف. فلو عندي سؤال يتكون من 4 معادلات مثل ما تشوفون أمامكم. المعادلة الأولى هي عبارة عن 10x1 minus 2x2 minus x3 minus x4 تساوي 3. المعادلة الثانية minus 2x1 plus 10x2 minus x3 minus x4 يساوي 15. المعادلة الثالثة مثل ما تشوفون أمامكم minus x1 minus x2 plus 10x3 minus 2x4 equal 27. المعادلة الأخيرة minus x1 minus x2 minus 2x3 plus 10x4 equal minus 9. نفس هذا السؤال أريد أحله بطريقة الجاكوبس ميثود. أريد أشوف شنو الفرق وشنو التشابه بين هذه الطريقتين، أيضا أقارن النتائج اللي حصلت عليها من الجيس سيدل ميثود والجاكوبس ميثود. المعادلتين لازم أحولهن إلى هذه الصيغة. المعادلة الأولى أو الشكل الأول للمعادلة اللي هو هذا الشكل، ونفسه هذا ما يفيدني في الحل، فلازم أحول المعادلة إلى هذا الشكل. شلون أحولها؟ أخلي المعادلة الأولى بدلالة x1، أخلي المعادلة الثانية بدلالة x2، أخلي المعادلة الثالثة بدلالة x3، والمعادلة الرابعة بدلالة x4. في هذا السؤال أنا متفق ب4 معادلات. زين، حتى أحولها بدلالة x1 x2 x3 x4 لازم أستبع هذه الطريقة. فأجي هذه المعادلة الأولى، طبعا للتأكيد هي نفسها الموجودة بالجيس سيدل ميثود. أقول 10x1 يساوي، أنقل الماينس 2x2 إلى الطرف الآخر مع مراعاة وجود ال3، فال3 تنزل. minus 2x2 تصير plus 2x2. الماينس x3 يصير plus x3. الماينس x4 يصير plus x4. هاي من أنقلها للطرف الثاني. برا ايش أسوي؟ أقسم على المعامل مال x1. فهنا عندي المعامل 10، راح أقسم على 10. أيضا 3 أقسم على 10.
2 x2 أقسم على 10. x3 تتقسم على 10. x4 أيضا تتقسم على 10. برا ايش راح أحصل؟ أحصل على هذا x1 تساوي 3 على 10 هي 0.3، 2 على 10 0.2، 1 على 10 0.1، 1 على 10 0.1 x. نفس الطريقة بالنسبة للمعادلة. نعم، لكن هنا شنو الاختلاف؟ الاختلاف هنا انه أنا راح آخذ x2 وأنقل ماينس تصير 15 تصير 10 x2 يساوي 15 بلس 2x1. هذه من أنقلها تصير 2x1 ماينس x3 تصير بلس x3 ماينس x4 تصير بلس x4. برها أقسم على معامل x2 اللي هو 10 15 على 10 على 10 على 10 هنا 10. فتطلع لي المعادلة هذه. أكد إنه بما إنه أنا عندي نفس السؤال وأريد أحله بالجاكوبس ميثود بالجيس سيدل ميثود، فالحكي اللي دا أحكيه بالجاكوبس هو نفس الحكي اللي دا أحكيه بالنسبة لهالخطوة. بعدها أنا راح أحصل على x1 و x2 x3 و x4 بهالشكل. هذا المعادلة. هسه هذا الشكل مال المعادلة يفيدني. راح أمسح هذا الكتابة لأن صارت هوسة. زين، فهسه هذا الشكل مال المعادلة اللي أنا أريده. زين، خلي أجي أحل أسوي جدول بهالشكل هذا. الN هو عدد المحاولات اللي راح أسويها حتى أحصل على المتغيرات. x1 أنا عندي x1 x2 x3 x4 دورات لازم أباور على كل المعادلات. في أحد ممكن هنا ما تكون عندي x4 ولكن موجودة هنا، فأيضا لازم أحدد انتبه للسؤال. فعندي كتبت x1 x2 و x3 و x. الجدول مالتي راح يكون بهالشكل. عدد المحاولات من متغيرات x1 x2 x3 x4. هسه ايش أسوي؟ أجي بعد ما سويت الجدول هذا مالتي أجي أستخدم الجيس سيدل ميثود لحساب x1. فهنا أنا x1 أنا أريده. أجي أريد x1 لكن x2 x3 x4 ما عندي. فالجيس سيدل ميثود تقول بما أنه بالفيرست iteration أنا ما عندي لا قيمة x2 ولا قيمة x3 ولا قيمة x4، فهنا راح أفرض صفر. هنا راح أفرض x2 x3 x4 صفر وأحسب قيمة x1. فراح تصير عندي x1 تساوي 0.3 بلس صفر 0.2 في صفر بلس 0.1 في صفر بلس 0.1
أيضا في صفر. فقلت بالفيرست iteration x1 صفر، عفوا x2 صفر، والx3 أيضا صفر، والx4 أيضا صفر. فراح أحصل على قيمة x3 اللي هي 0.3. كتبت هنا 1 وحصلت على قيمة x3 مقدارها 0.3. أجي أريد أحسب x2. حتى أحسب x2 لازم أجي للمعادلة الثانية. زين؟ فمن أجي للمعادلة الثانية أستخدم إنه x2 عفوا إنه x2 المعادلة الثانية هي نقول 1.5 بلس 0.2 x1. قيمة x1 وجدتها، فراح أعوض قيمة x1 بالمعادلة اللي هي 0.3 زائد 0.1. قيمة x3 هنا ما عندي، فراح أفرضها أيضا صفر. هنا أيضا راح تكون x3 صفر. قيمة x4 أيضا ما موجودة عندي، فهنا قيمة x4 أيضا راح تكون صفر. فراح أحسب، تصير معادلتي بالشكل x2 تساوي 1.5 بلس 0.2 x1 في 0.3 بلس 0.1 في صفر بلس 0.1 في أيضا صفر. راح أحصل على قيمة x2 1.56. أنه بعدها أريد أحسب قيمة x3، فأجي للمعادلة الثالثة للx3. المعادلة الثالثة نقول 2.7 plus 0.x1. x1 عندي 0.1 عفوا 0.3، فقيمة x1 موجودة عندي، حصلت عندها موجودة هنا، آخذ 0.3 نجي بلس 0.1 x2 اللي هي قد قيمة x2 1.56. آخر قيمة وجدتها x2، آخر قيمة وجدتها x2 بلس 0.2 x4. x4 هنا ما عندي، بعدني ما حاسبها بهذا الاتريش، فأحفظها صفر. فالمعادلة مالتي x3 راح تكون بهالشكل 2.7 هذه موجودة عندي بالمعادلة زائد 0.1 في x1 هي 0.3 زائد 0.1 في x2 1.56 زائد 0.2 في صفر. راح أحسبها أحصل على قيمة x 2.886. هسه أجي حتى أحسب قيمة ال x4 أجي المعادلة الرابعة اللي تقول minus 0.9 plus 0.1 x1 plus 0.1 x2 plus 0.2 x3. x1 و x2 و x3 هي آخر قيم إلها. إيش حسبت أنا؟ قيمة هسه x1 و x2 و x3 حسبتهن، فراح أعوضهن هنا. قيمة x1 هي 0.3 أخذها من الجدول. قيمة x2 هي 1.56 أيضا أخذها من الجدول. قيمة x3 2.886. فراح تصير المعادلة مالتي بهالشكل، x
4 تساوي minus 4.9 plus 4.1 في 4.3 plus 0.1 في x2 اللي هي 1.56 بلس راح اكتبها جوا 4.2 في قيمة x3 اللي هي 2.886 راح احسبها على قيمة x4 minus 0.1368. هسه أنا خلصت المحاولة الأولى لحساب قيمة x1 x2 x3 x4 باستخدام الجاوس سيدل ميثود. فبهالمحاولة هذه أنا فرضت أريد أوجد قيمة x1، فرضت قيمة بقية المتغيرات الموجودة بالسؤال صفر، حسبت قيمة x1. هذه قيمة x1 راح أستخدمها في إيجاد قيمة x2 و x3 و x4 بهذا السؤال. ممكن تكون x5 x6 أو ممكن تكون أقل من هذه الx حسب المعادلات المعطاة بالسؤال، لكن أستخدم هذه x1 في هذه الإتريشن. بعد ما وجدت x1 أنه أبحث عن إيجاد شنو؟ قيمة x2. من أريد أوجد قيمة x2 x1 معلومة عندي، x2 أنا أريدها، بقى عندي x3 و x4 قيمتين ما موجودة عندي فآخذها صفر. حصلت على x2 وبراها أريد أحسب x3. من أريد أحسب x3 أعرف إنه x1 و x2 معلومات عندي حسبتهن، لكن و x3 أنا أريدها لكن x4 ما موجودة عندي، فهنا أفرضها صفر وأحصل على قيمة x3. وبراها أريد أحسب قيمة x4. حتى أحسب قيمة x4 لازم أحتاج إلى x1 و x2 و x3. x1 x2 و x3 أنا حسبتهن وموجودات عندي بالمحاولة الأولى، عوضتهن وجدت حصلت على قيمة x4. الاتريشن اللي بعده راح أمسح اللوحة حتى نبدأ الاتريشن اللي بعده. هنا إيش راح أسوي؟ راح أستخدم أقول أريد أحسب x1، أجي أعيد المحاولة من جديد. بالمعادلة الأولى أريد أحسب x1، فهنا إيش أقول؟ x1 أنا أريدها، x2 هي نفسها راح أستخدم بالاتريشن السابق آخر قيمة ل x2، x3 آخر قيمة ل x3 أستخدمها، x4 آخر قيمة ل x4 أستخدمها. زين، فالمعادلة مالتي ايش راح تكون؟ راح تكون x1 تساوي 0.3 هذه موجودة عندي بالسؤال زائد 0.2 في x2. ايش قد قيمة x2 موجودة عندي؟ 1.56 زائد 4.1 x3 قد قيمة x3 2.886 فأنزل 2.886 زائد 4.1 في x4. ايش قد قيمة x4 minus 0.1368 راح أحصل على مقدار قيمة ال x1 اللي هي 0.8869. أكتبها بالجنب. هسه هذه ال x1 راح أستخدمها. السؤال هنا هل راح أستخدم هذه القيمة من أريد أحسب x2 لو هذه القيمة ل x1؟ الجواب لا، نستخدم آخر قيمة لل x1 في إيجاد x2 أو x3 أو x4. آخر قيمة
حصلنا عليها نستخدمها في إيجاد ال x2 أو 3 أو 4. زين، راح تكون عندي أجي أريد أحسب ال x2. ال 1.5 هي بالماينس زائد 0.2 x1. ايش قد قيمة x1 قلنا؟ قلنا آخر قيمة ال x اللي هي 0.8869 زائد 0.x3. x3 راح استخدم قيمة x3 اللي هي هذه 2.886 آخر قيمة ل x3. زين، ال x4 أيضا ماينس 0.1368. فراح تكون المعادلة مالتي حتى أوجد x2 1.5 زائد 0.2 في x1 قلنا آخر قيمة 0.8869 زائد 0.1 في x3. x3 اللي هي آخر قيمة ل x3 قد مقدارها 2.886 2.886 زائد 1.1 x4 0.1 في x4 يقد آخر قيمة المقدار x4 ماينس 0.1368. فراح أحسبها وأحصل على قيمة x2 مقدارها 1.9523. هسه هذه القيمة راح أستخدمها بإيجاد x3 و x4 بدلا عن ال 1.56. يعني دائما طريقة Gauss Seidel method نقول دائما استخدم آخر قيمة توجدها للx أو للمتغير، آخر قيمة توجدها للx أو المتغير. فهنا عندي حصلت بالإتريشن الأول قيمة x1 0.3 وبالمحاولة الثانية حصلت قيمة x1 0.8869. فإجيت أنا ظليت في حيرة من أمري، هل إنه أستخدم ال 0.3 في إيجاد x2 أم أستخدم ال 0.8869 في إيجاد ال x2؟ Gauss Seidel method تقول لا، استخدم آخر قيمة توجدها ال x. إذا حل المشكلة، آخر قيمة ل x هي ال 0.8869. فإجيت أستخدم ال 0.8869 عفوا في إيجاد ال x2. براها وجدت ال x2. بعد ما وجدت ال x2 إجيت أريد أحسب ال x3. هنا ال x3 أستخدم يا قيمة ال x2 ويا قيمة ال x1. ال Gauss Seidel method مثل ما قلنا قبل شوي تقول آخر قيمة للx أو للمتغير اللي يتحسبه. فأكيد راح أستخدم ال 0.8869 وأيضا أستخدم ال 1.9523 لإيجاد ال x3. وراح تصير عندي x3 راح تكون عندي قيمة x3 هي عبارة عن 2.7 plus 0.1 x1 اللي هي قلنا 0.8869 بعدين زائد 0.1 x2 0.1 في ال x2 1.952 زائد ال 0.2 في ال x4 اللي هي
هنا راح استخدم x4 لأن آخر قيمة ل x4 هي هذه آخر قيمة ل x4 minus 0.136 راح أحصل على قيمة x3 2.9566 اللي هي هذه. بعدين استخدم قيمة x1 x2 x3 بالمعادلة الأخيرة المعادلة الرابعة حتى أحصل على قيمة x4. راح أحصل على قيمة x4 مقدارها 0.0 بنفس الطريقة ونفس الأسلوب. فالجيس سيدل ميثود نقول نص على أنه أستخدم آخر قيمة ل x2 عفوا للمتغير سواء x أو y و z أو x1 x2 x3 بغض النظر عن التسميات. مثل ما شفنا أكمل الاتريشن مالتي للحال، أوجد بالاتريشن الثالث أيضا راح من أريد أوجد x1 راح أستخدم x2 اللي هي 1.9523 و x3 أيضا راح أستخدمها 2.95 باعتبار آخر قيم. راح أستخدم ضمن القيم في إيجاد راح أستخدم هذه القيم في إيجاد x1 أعوضهم بالمعادلة الأولى حتى أحصل على قيمة x1. بعدها أريد أوجد قيم ال x2. إيش راح أستخدم؟ راح أستخدم بالنسبة لل x1 راح أستخدم طبعا أعوضهم بيا معادلة بالمعادلة x2 معادلة رقم 2 x2 راح آخذ ال x1 هي هذه آخذها وال x3 و x4 راح آخذها. فراح أحصل على قيمة x2. أريد أحسب بعدها قيمة x3 فراح آخذ عن ال x1 هذه القيمة آخر قيمة وجدتها وآخذ عن ال x2 آخر قيمة ال x2 هذه القيمة بينما ال x4 راح آخذ هذه القيمة. فراح أحصل على قيمة x3 بعد ما أحل المعادلة. بعدها أستخدم حتى أوجد قيمة x4 راح أستخدم آخر قيم ال x1 و 2 3 اللي هي هذه مثل تشوفونها قدامكم أعوضها بالمعادلة 4 وأوجد قيمة x4. الاتريشن اللي بعدها راح أستخدم نفس الأسلوب فأستمر بالحل مالتي إلى أن أحصل على قيم. السؤال هنا وقت أعرف إنه أنا وصلت للحل مالتي للنتيجة الصحيحة مالتي. هنا راح تستخدم تجي نقول هذه آخر قيمة وجدتها ناقص اللي هي 1 يساوي آخر قيمة حصلتها عفوا 1 آخر قيمة حصلت عليها 1 ماينس آخر قيمة حصلنا عليها 1 ماينس القيمة اللي قبل الأخيرة اللي هي بالاتريشن السادس عفوا فهي 0.9999 على آخر قيمة حصلت عليها في 100. طبعا هذا المطلق في 100%. راح يطلع لك نسبة ضوء على هذه النسبة. إذا كانت النسبة يعني بالآلاف فتكون أنت نسبة الإيرور مالتك كلش قليلة وبذلك تكون أنت توصلت إلى الحل. هذه الخطوة تسويها بالنسبة للX1 وللX2 وللX3 وللX4. نلاحظ أنه بالX4 بالاتريشن السادس والسابع قيمة x4 0 ما تغيرت عندي. صفر لا x3 أيضا الاتريشن السادس والسابع نلاحظ أنه
0 0. بينما بالx2 شوف إنه كلش قريب 1.9992. والx3 عفوا بالx1 iteration السادس كان قيمة x1 0.999 بينما بالسابع كانت 1. فمن أوصل لهيج قيم نسبة إيرور كلش قليلة، يعني بالآلاف بدي نسبة الإيرور تكون 3 بالألف أو 3 بالألف أو 0.003 أو 0.001. فهنا أكون أنا وصلت لقيم x، راح أقول قيمة x1 تساوي 1، قيمة x2 تساوي 2، قيمة x3 تساوي 3، وقيمة x4 تساوي 0. هذه بالنسبة لطريقة Gauss Seidel method. الآن نتحول إلى طريقة جاكوبس method. نفس السؤال راح نحله بطريقة جاكوبس method. جاكوبس method نقول x1 تساوي 0، x2 تساوي 0، x3 تساوي 0، و x4 تساوي 0. ذني القيم استخدمهن على طول الاتريشن، يعني استخدمهن في إيجاد x1 واستخدمهن في إيجاد x2 واستخدمهن في إيجاد x3 و x4. راح وين أوجد قيمة x1 إذا أريد أحسب مثلا x2 أو x3 أو x4 راح أعوضها 0، x2 أيضا أعوضها 0، x3 أعوضها 0 في إيجاد ما. زين، خلينا نشوف الجدول. نفس الجدول ما راح يتغير. n هو عدد المحاولات، x1 و x2 و x3 و x4 حسب المعادلة عندي شنو تعطيني دورات x y z يعطى بالسؤال. هذا السؤال x1 x2 x3 x4. براها أجي أقول لإيجاد x1 راح شو تكون معادلة 0.3 زائد 0.2 في x2 ايش قد مقدارها؟ زائد 0.1 في x3 زائد 0.1 في x4 أيضا 0. فحصلت على قيمة x مقدارها 0.3. لإيجاد قيمة x2 ايش راح أقول؟ 1.5 زائد 0.2 x1 x1 صفر، x1 عوضتها صفران أفرضتها صفر فتصير 0.2 في صفر زائد 0.1 في صفر زائد 0.1 في x4 مقدارها صفر. فحصلت على قيمة x2 مقدارها 1.5. هذا مركز أو هذا خلينا نقول محور الاختلاف بين Gauss Seidel method وبين جاكوبيس method. يعني جاكوبيس method يقول لا، أفرض إذا فرضت قيم مثلا x1 تساوي 0، x2 0، x3 تساوي 0، x4 تساوي 0، راح أستخدم ذني القيم على طول الاتريشن. الجيس ميثود يقول آخذ آخر قيمة للإكس أو للواي أو للزد أو للإكس 1 أو للإكس 2. المهم إنه آخر قيمة حصلت عليها، آخر مقدار حصلت عليه أستخدمه بالمعادلة مالتي. فهنا لو ردت أحسب إكس 3 راح 2.5 تنزل قيمة x1 أيضا صفر،
قيمة x3 راح أخذها صفر، قيمة x4 صفر، لذلك طلع لي الناتج 0.7 2.7. x4 أيضا x1 راح أخذها صفر، x2 راح أخذها صفر، x3 راح أخذها صفر، فحصلت على قيمة x4 minus 0.9. أجي أريد للمحاولة الثانية أستخدم قيم x حتى تكون بالصورة واضحة عندي أكثر. فأجي إيش أقول إنه هذه القيم قيمة x1 وقيمة x2 وقيمة x3 و x4 هذني راح أستخدمهن في إيجاد قيم x1 x2 x3 x4 في المحاولة الثانية. فأعوض عن هسه أنا أريد أحسب قيمة x1 0.3 تنزل نفسها، x2 هي مقدارها 1.5 فأعوض عنها 1.5، x3 مقدارها 2.7 فأعوض عنها 2.7، x4 مقدارها minus 0.9 فأعوض عنها minus 0.9 وأحصل على قيمة x. راح تكون عندي قيمة x هذا المقدار. أروح للمعادلة الثانية، x1 هنا لازم أنتبه، x1 راح أستخدم x1 الجديدة حصلت عليها آخر قيمة حصلت عليها اللي هي 0.78، أم أستخدم البوينت 3 الجاكوبس ميثود يقول لا أستخدم البوينت 3. فهنا لازم تكون قيمة x1 0.3. زين قيمة x3 راح تكون 2.5 تبقى نفس x4 minus 0.9 فحصلت على قيمة x2. أريد أحسب قيمة x3 فأجي أقول x1 تبقى 0.3. تلاحظون إنه ما دا يصير عندي اختلاف القيم لا x1 ولا x2 ولا x3. x2 مقدارها 1.7 والx4 مقدارها minus 0.9 فحصلت على قيمة x3. الx4 أيضا راح أستخدم قيمة الx1 تبقى نفسها 0.3 وقيمة x2 1.7. هنا قيمة x3 اللي هي عفوا هنا 1.5 قيمة x2 للتصحيح هنا قيمة x2 1.5 والx3 راح تكون 2.7. راح أحصل على قيمة x4. هسه أريد راح أستخدم بالمحاولة الثالثة راح أستخدم هذه القيم لإيجاد x1 x2 x3 x4. المحاولة الرابعة راح أستخدم المحاولة اللي قبلها، المحاولة الخامسة راح أستخدم المحاولة الرابعة، والمحاولة السادسة راح أستخدم المحاولة الخامسة وهكذا. يعني راح أستخدم قيم x للمحاولة اللي قبلها الاتريشن اللي قبلها وأحسب قيم x. فتشوفون إنه بإيجاد تشوف السؤال محلول أنا حاله. راح أمسح اللوحة استخدم هذه القيم السادس في حساب القيم السابع واستخدم القيم السابعة لحساب الاتريشن الثامن وهكذا. يعني يقول جاكوبس
إذا أريد أحسب فد مقادير أو عفوا x1 أو x2 متغيرات، لازم أفرض من البداية قيم. هذا القيم تكون ثابتة على طول الاتريشن مالتي ما تتغير. من أريد أروح للمحاولة الثانية راح أستخدم القيم بالمحاولة اللي قبلها. لكن Gauss Seidel method يقول لا، أنه أنا أستخدم آخر قيمة للمتغير. مثلا عندي x1 أريد أحسب حسبتها، أعوض آخر قيمة ل x1 في إيجاد x2، ونفس الحالة أريد أحسب مثلا x3 آخر قيمة ل x1 و x2 لحسب قيم x3. أريد أحسب x4 أخذ آخر قيم ل x3 و x2 و x1 في حساب قيمة x4. لاحظ أنه بالجاكوبس ميثود سويت 12 محاولة، يلا حصلت على نفس النتائج اللي حصلت عليها من Gauss Seidel ميثود ب7 محاولات. نلاحظ انه الفرق في عدد كبير في عدد المحاولات بين Gauss Seidel ميثود والجاكوبس ميثود. السبب هو انه Gauss Seidel ميثود هو يستخدم آخر قيمة للمتغير، بينما جاكوبس ميثود نقول لا، أنا أستخدم القيم الثابتة على طول الاتريشنز. نلاحظ أنه هذا الاختلاف والذي عدد محاولات أكثر. Gauss Seidel ميثود بتوصلك للنتائج أسرع من الجاكوبس ميثود. نسبة الإيرور أيضا نستخدم نفس النسبة، نفس الطريقة لحساب نسبة الإيرور، وهي إشارة أن إذا وصلنا إلى نسبة إيرور بسيطة جدا، إشارة إلى أنه حصلنا على قيم x1 و x2 و x3 و x4. هنا نكون قد وضحنا الجيس سايدل ميثود والجاكوبي ميثود، ولاحظنا أنه أخذنا السؤال ردنا نحله بالطريقتين، وحولنا السؤال إلى صيغة. هذه العملية لازم تتم سواء كانت بالجاكوبي ميثود أو بالجيس سايدل ميثود. بعدين اجينا الجيس سايدل ميثود حلينا السؤال، ولاحظنا أنه جاكوبي ميثود يستخدم آخر قيمة للمتغير، لذلك قلت المحاولات. عرفنا أيضا شلون نطلع نسبة الإيرور، وهي إشارة أن إذا حصلنا على نسبة إيرور قليلة جدا، فحصلنا على نسبة إيرور قليلة جدا إشارة إلى أنه حصلنا على قيم المتغيرات. بعدين إجينا الجاكوبيس ميثود، ولاحظنا أن الجاكوبيس ميثود يفرض قيم، هذه القيم تستمر وياه على طول المحاولة. بالمحاولة اللي بعدها ياخذ القيم اللي حصل عليها بالمحاولة اللي قبلها، وأيضا راح تكون ثابتة على هاي طول المحاولة. لذلك خلاني جاكوبيس ميثود أسوي محاولات أكثر للوصول إلى الناتج النهائي. وحساب نسبة الإيرور هي نفسها ما تختلف بين الجاكوبيس ميثود جاكوبي ميثود وبين الجيس سايدل ميثود، وهي عبارة عن آخر قيمة x ناقص القيمة اللي قبلها على آخر قيمة x في 100%، ونشوف ايش قد نسبة الإيرور